السلام عليكم وصحة فطوركم يا ناس الخير، ان شاء الله كاع تكونوا bien وتكونوا بخير وانتم تتفرجوا في هذا la vidéo. بغيت نقول لكم صحة فطوركم جميعا، تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الاعمال. اليوم درت لكم فيديو شباب بزاف بزاف، ديتكم un peu partout. اليوم رانا في البلاد، هنا رانا في ال centre-ville تاع وهران، وغادي تاني تشوفوا نروحوا منا نوصلكم حتى لشوبو. قعدوا معايا في هذه la vidéo الشيقة وما تروحوا لا هاك ولا هاك، كملوها للتالي جماعة. ما تنسوش اللي راكم تتبعوا كاع في هذه la vidéo، ما تنسوش تابونو sur ma chaîne وتاني ديروا لي j'aime وتكتبوا لي commentaire شباب، وكملوا معايا الفيديو غادي نتلاقوا بعد قليل. وهنا أنا متواجدين من جهة مقر ولاية وهران. ولايتي يا ولايتي أعطيني سكنتي يا ولايتي. نفكركم شوية بلا حدود وأيام تاع رمضان تاع أيام زمان، الأيام الزينة. هاي للولاية تاع وهران مقر الولاية. ودروك نزيدو نكملو التحويسة تاعنا، نطلعو من جهة بلاغ ونزيدو نكملو التحويسة تاعنا ونعاود نوليكم. للتذكير خوتي فقط، parce que رانا في ال10 ايام التالية تاع رمضان وفيها ليلة القدر. ماذا بكم جماعة تكثروا من الاستغفار ومن التسبيح ومن قيام الليل ومن فعل الخيرات، عسى وعسى ربي يعتق رقابنا ورقابكم جميعا من النار يا ربي امين. ودروك رانا مكملين الطريق تاعنا. يا درا عجبتكم الحالة تاني منا؟ شوفوا l'équipe هنا على جهة اليسرى راها كاينه هذه خيمة افطار الصائمين. كما قلت لكم حنايا في chaque quartier من وهران تلقوا هذا النوع من الخيمات لافطار اي صائم يكون بعيد على ولايته ولا على داره ولا ما كاش اللي يطيب له ولا. كاين ناس اصحاب الخير اللي يضيفوا هادو الناس ويكبروا بيهم ويفطروهم. ان شاء الله تكون في ميزان حسناتكم يا رب العالمين، ونشكروا كاع الناس اللي هتساهم في هذا الخير. وشوفوا راه شفتوا الاولى وين كانت، هاي للزوجة ما راهش يعني بعيد عليها منا، هاي لا كاينه ثاني وحده هنايا en face la case Oran، هاي لا هذه ثاني الزوجة ثاني. كما قلت لكم هادو الخيمات تلقوهم partout في وهران. déjà الفيديو السابق في حي السلام وريت لكم وحده كيما هذه. امالي نشكروا كاع الناس اللي راهم يساهموا في الخير. هذه هي. دروك هنا رانا متواجدين من جهة البلاطو جماعة، نزيدو نكملوا التحويسه تاعنا ونعاود نوليلكم. هنا انا من جهة ترافيرسا، هذا الطريق من تديكم لمدي جديدة، يا عشاق مدي جديدة. وتاني بلغوا سلامنا للناس الحمري، ناس مديوني اللي غادي نفوتوا عليهم تاني دروك. بلغوا لكم كاع سلامنا وان شاء الله كاع تكونوا بخير. ويلا بينا نزيدو نكملوا التحويسه للاخير، بقاو معايا. ومن على الجهة اليمنى تاعي هنا متواجدة اكبر حديقة في وسط مدينة وهران. الناس تبغي تجي ترفه شوية على روحها، يجوا يبدلوا شوية جو، يجوا يبغوا يدوا صور تذكارية الداخل. كاين des endroits شابين vraiment يستاهلوا باش تجوا هنا ديكوفرو هاد ال jardin. بغيت نبهكم عليها. نزيدو نكملو. وجماعه قولوا لنا est-ce que نتوما تاني راه عندكم هاد l'ambiance تاع رمضان في وهران في ولاياتكم ولا في المدن اللي راكم فيهم؟ صحاب الغربة قولوا لنا est-ce que كراكم تحسوا كراكم تفوتوا تاني نتوما رمضان، قولوا لنا est-ce que راه يفوت عندكم هاد l'ambiance ولا ما كانش؟ خبرونا في التعليقات يا جماعة، قولوا لنا. وهنا جماعة ال boulangerie راهم en face ال commissariat، نبلغ لكم سلامه. هنا وصلنا للطريق تاع الترام، هذه اللي تديكم السينيا، هذا الطريق اللي تدي للسينيا، ولا كنت هودو هكا تديكم لل centre-ville، تديكم حتى ال Place d'Armes. En face لينا راهم جماعة ال boulangerie، نبلغوا لكم كاع سلام. ومنا غادي ندورو من جهة Albert Premier ونفوتو لجهة شوكو، وتشوفوا الأجواء كيفاش راهي دايرة في رمضان في شوكو في الليل. الناس اللي طلبتني على شوكو قلت لكم في الفيديو القادم غادي ندير لكم فيديو. سمحوا لي ما قديتش نطول في شوكو بزاف، على بالكم كاين الناس بزاف، كاين اللي ما يبغيش يتصور، كاين اللي ما يبغيش يتكاميري، عارفين كاين شوية مشاكل في التصوير. عطيتكم هكا بينت لكم لمحه كيفاش راها دايرة شوكو والاجواء فيها كيفاش راها دايرة. بغيت نوري لكم l'ambiance اللي راها تما، الناس اللي راها بعيدة تبغي تشوف، كاين لها بعيد على الحي تاعه يبغي يشوف شوكو كي راه داير في الليل. انا toujours نقرب لكم الصورة حتى لعندكم، هذه هي راني ندير ال possible تاعي باش نوصل لكم هاد الاجواء تاع رمضان باش تعيشوها معانا. هنا رانا قلت لكم متواجدين في Albert Premier، نكملوا تحويصات toujours كيما نقول لكم، ولا نراجعها بعد قليل. ومنا على الجهة اليسرى normalement الدخلة تاع شوكو، بصح الشرطة راها محبسه الطريق، راها غير تهود ماهاش تطلع. صافي كان بالسيف علينا نعاودو ندورو كاع دوره كبيرة شاملة كاملة، رحنا كاع من جهة سيد سنوسي باش ندخلو من تما باش نحوسو على بلاصة pour le stationnement. Toujours كيما قلت لكم في وهران راه كاين problème تاع stationnement، راهم الواطه بزاف، شعب بزاف، الله يبارك ما شاء الله. صافي ما عندكمش même pas وين تحطوا l'auto تاعكم، partout وين كاع في les quartiers اللي راه فيهم الغاشي بزاف. هنا عاودنا دورنا كاع، جينا من جهة سيد السنوسي côté هذاك ورانا مهودين منا جيت البولفار. صافي كيما قلت لكم الطريق راها غير تهود ما تطلعش، ما راهاش تطلع. وحنا نحوسوا على stationnement، j'ai profité باش نوريكم شوية الاجواء كيفاش راها دايرة، وانا غير من السيارة تاعي باش تدوا لمحه على شوكو كيفاش راها دايرة في الليل. راها كيفها كالعقيد كي حي السلام كيما قلت لكم، كيما centre-ville، هادو اللي عندهم شعبية كبيرة وعندهم اقبال كبير تاع الشعب. ومدي جديدة تاني bien sûr راها تاني تحل في الليل. صافي هادو البلايص اللي vraiment stationnement ما كانش، تلقوا فيهم الناس، تلقوا l'ambiance، تلقوا السلعة اللي تبغوها نتوما، c'est normal. وين يكونوا les magasins يكونوا الناس، هذه هي. وهنا كي تبلوكت كاع الحالة ما بغاتش كاع تتمشى، صاي كان يليق علينا باش نهربوا نخرجوا كاع منا من هاد البولفار، لخاطر sinon نقعدوا كاع الليل وحنا حاصلين تما. صاي هنا بدلنا كاع الوجهة خرجنا. غادي نوريكم بعض المقتطفات في البولفار كيفاش كان دايرة الحالة. هيا بعض المقتطفات وانا نتمشى à pied، بغيت نوريكم. يا درا خبروني كاديره الاجواء في شوبو، est-ce que عجبتكم ولا ما عجبتكمش؟ قولوا لي في التعليقات جماعة. وهنا صاي خرجنا كاع، غادي نديكم نضرب بكم شوية دوره تشوفوا الاجواء كيفاش راها دايرة تاني toujours في شوارع وهران. وان شاء الله يكون عجبكم هذا la vidéo، وان شاء الله يكونوا عجبوكم السلسلة تاعي اللي درتها لكم تاع رمضان في وهران. كتبوا لي جماعة التعليقات، الناس اللي ما abonn اتش ت abonner sur ma chaîne، وتاني ما تنسوش ديروا لي les j'aime باش تحمسوني وتحفزوني باش à chaque fois كما قلت لكم ندير لكم les vidéos شابين اللي يفرحوكم وتاني يعرفوكم على ولاية وهران. بقى لي غير نقول لكم جماعة تهلاو في رواحكم كاع كيما درتو، وصحة سحوركم وصحة صيامكم، ونتلاقاو في الفيديوهات القادمة بحول الله ان شاء الله. وكما قلت لكم ما تنسوش نصيبكم من العبادة تاني، وتهلاو لي كاع في رواحكم، ومع الف سلامه، ودمتم في رعاية الله وحفظه.